حلوين. حبيبي ça va؟ بزاف بزاف. خلي خلي بلاصتك، خلي بلاصتك. عصرك عصرك عصرك. تعال حقير. ممكن وحشنا قوي. مشتاق لك. كيفك حبيبي؟ الحمد لله. اخبارك وينك؟ حر ولا برد؟ يونان؟ انت مش شايفه اللبس؟ مش بقول لك برد. قلبي الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. قابلت حورية البحر؟ ها؟ قابلتها؟ شو؟ حرية البحر. في مين فوق كلهم؟ انت فين مشيت؟ مشيت فين؟ حضنا بس نحن اول شيء. انتوا طبعا انت شكلك ما نمتش بقالك يومين. هو انت اللي عارفة. والله العظيم. والله العظيم احنا ما كناش متخيلين انك هتأثر كده. تعال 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 فين انت لك تأثير كبير. انت عندك تأثير غريب. انتوا جعان. ده ما نامش بقاله يومين. عارفه. تأثير كبير لك يا سيدي. يا هلا يا هلا والله. يا هلا والله. الحمد لله على السلامة. والله اشتقت لكم يا هلا بالربع، حيهم وعشيهم. شو الاخبار؟ قول لي اشتقنا لك. نسيم، نسيم. شكلك صار روسي. قولي لنا فين مشيتي بعدين؟ هذا هذه البلاصه اللي مشيتي لها مع فايس. قولي لي Καλημέρα الساعة. Καλημέρα يعني hi. نعم. Καλημέρα علي. لا اشرح له، اشرح له، تعود عليه. ايه احنا بخير والله، انت شو اخبارك؟ لا حيقول لنا هو عايش تقريبا. ركبت المايك؟ okay. بيروت بيروت تركيا. لا بيروت اثينا، واثينا سان سانترينا. اسم الجزيرة. سانترينا. سانتوريني. سانتوريني. مين تفرج في فيلم The Traveling Hood of the Sisterhood of the Traveling Pants؟ عليكم السلام ورحمه الله. إيه، انت من جد انسان غلط والله، انت قاعد تتكلم مع الناس الغلط. حتى ده ما عرفوش. ما عرفتوش. Okay. راجل كذب بس ما عرفت. هو عايز يعدي الموضوع. بس بجد يعني لازم تشوفوا يوم الجمعة. عملت ايه؟ عملت جدا. قول قول قول. ال social media مولع عليك اليوم. مولع عليك social media. نسيم. نسيم فين؟ نسيم ايه؟ جاي يحكوا وحشتنا. عليك. الاكاديمي مفتقداك بجد والله يا نسيم، والله العظيم مفتقدينك. راحت عليك. قول قول. ليك وجودك وغيابك مثل بعض، طلعت مش انت عم تاكل اكلات. ايه صح. صح. احنا ظلمناك. طلعت مش احنا ظلمناك. عن جد انا صراحه واحنا ظلمناك في احنا ظلمناك في امر ثاني. والله. ظلمناك في امر ثاني. لا لا انيس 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 ها مرتضى قلت له حيوانات. بس حلو. عشان الجمهور. بس حلو. والله انت ياي شو حلو. ياي والله مش عادي. صح بحيرة على عيني. لا هي جزيرة يعني المي على الربع شيرة، يعني كل جهات في مي. ولو تشوف يعني تشوف عمت؟ ايه. خبروني على الايفال شوي، شو الموضوع؟ ايه اثنين وهيك. اول شيء كلمنا انت يعني شنو اللي صار؟ احنا ما نفاجئك بالايفال، اعطينا بس. هي مفاجأة بتشوفوا يوم الجمعة. يلا عشان ترتاح شوية. اوف والله ما لك نسيم عن جد. والله نسيم الاكاديمي فاضية من غيرك. والله حتى انا توحشتكم برشا، وانه ساعة جبت له حجرة. رايكم شيلوا الاغراض؟ عباس جبت له حجرة.